ملكة جمال الجزائر تتعرض للعنصرية في مسابقة ملكات جمال إفريقيا. سلام، أنا يونس ونحكي لك كلش. اليوم كنت ندور في الفيسبوك حتى خرج لي فيديو تاع ملكة جمال الجزائر، وقلت لهم بلي تعرضت للعنصرية في مسابقة ملكات جمال إفريقيا. في أول وصول لي للكاميرون كانت عندي لقاء صحفي، وقالوا بلي الجزائر لا تنتمي إلى إفريقيا، وزعما على شعرنا ماشي كيما هما، ولون البشرة تاعنا ماشي كيما هما، يعني مرأة بيضاء ما تقدرش تمثل إفريقيا. وين قلت لها بلي هي بشرتها بيضاء يعني ما تقدرش تمثل إفريقيا، وبلي إفريقيا يمثلها واحد بشرته سوداء. مع الأسف هاد الأفكار منتشرة بزاف عند الأفارقة اللي يأمنوا بمصطلح الأفروسنتريك. دوك نحكوا على مصطلح الأفروسنتريك. الأفروسنتريك هما مجموعة يأمنوا بلي إفريقيا سوداء، وبلي مهد البشرية كلها جاء من رجل أسود. يقولك بلي آدم عليه السلام استغفر الله يا ربي كانت البشرة تاعو سوداء. حنا ما يهمناش هاد الشي، بشرته سوداء ولا بيضاء الله أعلم، مش عندنا حنا دخل في هاد الشي. المهم نكملوا نحكوا. المهم هاد الأفروسنتريك بداو ينتشروا بزاف هاد الفترة، وكاين بزاف ممثلين ومغنيين يدعموهم كيما ويل سميث وترافيس سكوت وكيفن هارت وبزاف واحد اخرين. وفي مصر داروا ضجة وين نتفليكس كي دارت الوثائقي تاع كليوباترا داروها سوداء البشرة، والمصريين ما عجبهمش الحال بزاف. قالك كيفاش كليوباترا يونانية الاصل البشرة تاعها بيضاء كيفاش ديروها سوداء؟ وهاد الشي خلق ضجة كبيرة وين حتى منعوا العرض الوثائقي، وتاني فيه بزاف تزييف للتاريخ. المهم هاد الافروسنتريك دايرين حالة مع مصر. افروسنتريك قالوا بلي افارقة السود هما اللي بناو الاهرامات، وقالوا تاني بلي افارقة السود سكنوا كاع شمال افريقيا، وبلي دركا سكان شمال افريقيا راهم محتلين، ولا الجزائر تونس والمروك ومصر راهم محتلين شمال افريقيا. المهم نردوا على هذيك اللي قالت لها كيفاش انتي بيضاء البشره وراكي حابه تمثلي افريقيا. اول حاجه لو كان تحوس واش معناتها كلمه افريقيا راح تعرف بلي افريقيا معناها سكان شمال افريقيا، وكانوا الرومان يعيطوا لسكان شمال افريقيا والقرطاج بافريكا، واللي معناتها سكان شمال افريقيا. وعلى بالهم تاني باللي سكان شمال افريقيا كانوا دايما مع الافارقه ويدعموهم ضد العنصريه، واليوم هما ولاو يمارسوا العنصريه علينا. وحتى كاين حملات راهي تقول لازم لك حالش يظلموا البلدان شمال افريقيا كيما مصر وتونس والجزائر والمغرب ويسترجعوها بس هي ارض جدادهم. المهم واش رايكم نتوما في هذا الشيء؟